السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيه؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. نهار جديد وفيديو جديد وروتين جديد ان شاء الله باذن الله. نبداو بكلامنا من الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله باذن الله. اليوم كله روتين، كله طاقة ايجابية ان شاء الله باذن الله. نتمنى الفيديو ديالي يوصلكم وانتم على خير وبخير ان شاء الله. نتمنى الفيديو ديالي يوصلكم انتم على لاحسن الاحوال مع العائلة ديالكم والاهل والاصحاب والاصدقاء باذن الله. كما كتشوفوا البنات، فطرت، درت الفطور اليوم. جات عندي اختي هكا وصافي، درنا اللي كتب الله، فطرنا به. فطرنا ونتخملت البنات، وهنا نجفف هكايا. الدنيا عندي نقية البنات، عند ربعي جفاف خفيف هكايا وصافي. وغنولي البنات ندخل ندير الغدا عاود في الكوزينه، واللي درت ان شاء الله باذن الله غنشاركها معكم. ومرحبا بكم في القناة ديالي، والف مرحبا، ومرحبا بالقدام ومرحبا بالجداد، وشكرا على التعاليق الزوينة ديالكم وعلى les likes ديالكم الزوينه. شكرا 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 بزاف ليكم البنات، لهلا يخطيكم عليا. وانا كل وحده دخلت عندي البنات وكنهضر معكم بصدق، ما كان لا غش ولا والو. انا ما عنديش البنات مع داك الشيء ديال الغشان هكا ولا شي حاجه. راه منين نقول لكم الهضرة راه دخلت عندك راه دخلت عندك، ما دخلتش عندك ما دخلتش عندك. راه نقول لكم الصراحة والله عليا شاهد البنات، لان شحال قدنا في هذه الدنيا نعيشوا، راه الدنيا ما دايماش، فهمتوا؟ الانسان يدير علاش يرجع، اما الدنيا راه ما دايماش، الدنيا راه حنا عيد فيها البنات. صافي، راه اي وحده دخلت عندي الا ما نشوفش التعاليق ديالها وصافي. راه ملي جات عندي اختي راه تشغلت البنات، وبزاف ديال التعاليق ما قريتهمش. ان شاء الله باذن الله نولي نقراهم ان شاء الله باذن الله. واللي دخلت عندي وشاركت معايا الا ندخل عندها، وانت انا كندير لها اشتراك وكندير لها like وكنشارك وكنشاهد الفيديو ديالها البنات كله، باش كان لي يتبت ديك الاشتراك البنات. واللي مشاركين معايا قدام البنات، راه ملي كينزلوا شي فيديو راه كيوصلني الفيديو، رانا كندخل البنات وكنشارك معاك وكنشاهد الفيديو بصدق، والله عليا شاهد البنات. وكل وحده حطت فيديو كندير لها like، لان ال like مهم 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 في الفيديو بزاف. وانا راه اي وحده دارت لي ولا ما دارتليش رانا كندير لها like، والله عليا شهيد، والله ما كيخيبنيش، لان كنمشى معكم بواحد الصدق وبواحد النية. لان اي وحده يعني يا مصرية يا جزائرية يا تونسية يا كما كان حالها دخلت عندي وشاركت معايا، رانا كندخل انا عندها وكنبقى متبعة لهذا الانسان، باش من يدخل يدير اشتراك هكا يديروا بصدق، ماشي يديروا هكايا وفي الاخر يسحب الاشتراك ديالك، فهمتوا؟ المهم البنات، مشيت معكم بالهضره، نتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. فالجو ما شاء الله، نوبه الجو بارد هكايا، الجو متغير البنات، نوبه تشرق هكا الشميشه ونوبه يرجع الجو بارد. نتمنى الله يرحمنا. كما ديك النهار طاحت الشتا البنات، هذه مده هذه واحد 3 ايام هكا ولا 4 ايام طاحت الشتا وفرحنا فرحنا يا البنات، كان واحد الفرحة كبيرة، يعني المسلمين كلهم فرحوا بديك الشتا. ونتمنى الله تعالى وتبارك يزيدنا من خيره، ونتمنى الله هكا يعطينا من خيره ويرحمنا بالشتا، يرحمنا حنا ويرحم الحيوانات ويرحم اي حاجة في الارض على الكره الارضية كلها، رحم الله تعالى وتبارك. هنا البنات من بعد ما جففت درت واحد التجفيفه خفيفة معايا اختي، عاوناتني البنات، يعني ماشي بوحديتي. اما ملي نكون يدي بوحديتي راه محيلتك تجفف، محيلتك تخملي، محيلتك يعني ديري اي حاجة، يعني لان الشقة اللي يولي ما شاء الله اليوم الشقة كثار. صافي تقاسمنا انا وياها الشقة ودرت هكا انا نص وهي نص وصافي. هنا البنات دخلت هنا نغسل ال dessert، نغسل هكا الليمون. الليمون البنات قليل د العام، ما فهمتش انا، يمكن عندنا ما نعرف هنا. المهم قليل البنات الليمون. بالنسبة للرمان راه كاين الرمان هكا زوين داير غير 5 دراهم 4 دراهم وزوين. اما بالنسبة لليمون البنات حتى هو داير 5 دراهم، وهذاك هو المهم الليمون قليل البنات داير 5 دراهم. اما انه زوين راه داير البنات حتى 8 دراهم، انه زوين راه داير 8 دراهم. وبالنسبة للتفاح البنات راه داير، عرفتوا التفاح طالع ما شاء الله، حتى هو البنات داير 13 درهم البنات. بالنسبة للتفاح داير 13 درهم، 260 البنات التفاح الا بغيت تاخذ تفاح زوين. وبالنسبة للتفاح ديك الصغيرة البنات هكا، بالنسبة اللي عندو الوليدات هكا وديك الشيء، التفاح الصغير حتى هو زوين، ماشي ما زوينش غير صغير هكا شوية، هذاك داير 5 دراهم البنات. 6 دراهم. هذا الشيء اللي داير. المهم البنات لا نتقاسم معكم هكا، المهم لا نتقاسم معكم منين ناخذ هكا شي حاجة هكا اللي عجبني هكا نشارك معكم ونتقاسم معكم باش تشوفوا، باش تعرفوا الثمن شنو هو، باش تشوفوا الثمن هكا. بالنسبة للبنانه البنات، البنان اليوم راه رخاص شوية هكايا، ثاني داير هكا 8 دراهم البنات، داير البنان زوين هكايا زوينة البنات، ثاني داير 8 دراهم البنات وزوين زوينة البنات. المهم من بعد ما غسلت ال dessert ديالي وحطيته يقطر البنات، وحطيته قطر ليا، خليته هنا حتى قطار، وليت هنا باش نستفو هكا في الطبسيل على حسب دابا ان شاء الله باذن الله باقي لي غير الفلفله باش نحطها هكا نروجها هكا وصافي ونتغداو، لان الطاجين طاب ليا اليوم. درت غير طويجين البنات بالبطاطا هكا وخزو، يعني غير الخضيره هذه، الخضيره هكا وصافي، والدجاج وصافي. وليت انا كنت مشهيه البنات الزعلوك بالفلفله هكايا، حتى الدنجال ما يعجبنيش بزاف، ما كنجيبوش بزاف، اكثرية ندير الفلفله البنات، الفلفله عزيزه عليا، اما الدنجال لا. صافي هنا عندوز هنا كما كتشوفوا هنا نقدد ال dessert ديالي، غنحطو هنا شوية ديال التفاح، وحطيت شوية ديال التفاح وشوية ديال الليمون وشوية الرمان والبنان البنات، وهذا هادشي اللي كاين. اللهم دومها نعمه واحفظها من الزوال. وصافي البنات هنا من بعد ما نقدد الطبسل ديالي غندوز عاوتاني نحط الفلفلات الشحار واللي درتها، غنشارك معكم ان شاء الله باذن الله. ومرحبا بكم والف مرحبا في القناة ديالي، واللي شاف القناة ديالي واللي شاف الفيديو ديالي وعجبوه الروتينات ديالي، مرحبا به الف مرحبا، ومرحبا بكم، مرحبا بالقدام، مرحبا بالجداد، ومرحبا بكم الف مرحبا. وما نساوش ديروا لي like البنات، لانكم مقصرين في ال like بزاف، مقصرين في حقي البنات، ما كديروش ال like، يعني like شوية نازل، وال like البنات مهم للفيديو، يعني ال like اللي يطلع الفيديو باش اللي يشوفوه الناس اخرين هكايا. هاد الفلفل البنات اللي كنت شويت، اللي كنت درت لها شوية الزيت هكا باش داغي تشوى ليا البنات، لان هنا هكا بشوية بالزيت، ولا طبخت الخبز البنات. وليت هنايا من بعد ما طبخت الخبز وليت شويت الفلفل ديالي تاني شويتها في الفران وقشرتها، درتها في ميكا باش داغي تقشر ليا وقشرتها. وهنا غنولي نقطعها هكا اللي عجبني البنات انا الفلفل تكون هكا شوية هكا، تكون قطعه هكا غليظة هكا شوية، تكون قطعه كبيرة هكا، ما تكونش ديك صغيرة بحال الزعلوك، فهمتوا؟ انا هنا درتها بحال الزعلوك ودرتها بحال الزعلوك، ولكن درتها هكا شوية طويلة، خليتها هكا شوية طويلة. لا تعجبني البنات هكا، لا تعجبني هكا تبقى هكا طويلة هكا كبيرة. هنا المطيشه ديالي البنات كنت درت المطيشه ديالي ودرت وما حكيت جوج قوقات المطيشه ثاني كنت درتهم تا هما تحمروا في الفران البنات، لا ندخلهم ثاني ندهن بشوية الزيت ثاني وندخلهم تا هما للفران. وراعي ما شاركتش معكم كنت نسيت، ودرتهم يا البنات باش القشرة ديالهم الداخلة تحيد ولا يخرجوا طايبين. صافي درتهم ثاني طيحت عليهم شوية، حكيت لهم واحد جوج الريوس ديال جوج ديال السنان فالبنات، عفوا جوج سنان ديال الثومه، وحكيت لهم كبار ماشي صغار هكايا، والتحميره وشوية ديال الكمون وشوية ديال الحار اللي بغى اللي عزيز عليه الحار. انا عزيز عليا الحار، وبخصوص البنات الزعلوك الزعلوك ضروري يكون فيه الحار. ودرت شوية ديال الحار وزيت الزيتون ضروري، زيت يكون زيت الزيتون، لان زيت الزيتون اللي يعطي واحد النكهة واحد اللذة في الزعلوك زوينة. وصافي. واللي بغى لا يزيد الربيع لا يزيد شوية ديال القزبر ومعدنوس، اللي بغى يزيدو. انا المهم ما ضفتوش هنايا، ما كانش يبقى ليا ما ضفتوش. وصافي البنات وخليتها تتقلط مزيان. وهنا من بعد ما تقلت ليا صافي هذا هو غدانا البنات. بالنسبة للطاجين عطيت منه ولد اختي لانه كان فيه الجوع والدري صغير ما يعني ما يصبرش تصور انت على خاطرك وديك الشيء. صافي دات له من الطاجين وعطيته باش يتغدى. وهذا هو غدانا البنات، غدانا البسيط. اللهم دومها نعمه واحفظها من الزوال يا رب. يلا البنات هنا كيسالي الفيديو ديالي، يلا بسلامه عليكم وخليتكم على خير وبخير حتى فيديو اخر ان شاء الله الا بقى العمر طويل. يلا بسلامه عليكم وتهلاو ليا فراسكم، يلا بسلامه عليكم.